القليب ندم طلع حيط وجاي دبدب العشية بالبرويطة يسوق فيها قيكوراج للمقرف والمرطوب الضبعية سيزو والطالوش كلش راه عواج، ما صبش لا ماكلة لا عشوية، ومرتو ولات خدمتها تفراج. قال لها واش بك يا مرا راكي عمية، راني نشوف في حالتك راهي تعواج، من جبت اليوم هذا البالية راني نتصبح غيب الماكياج. اروحي يا مرا والسمعي ليا، احنا يا رانا هنا وهو ماشي الزاج، واش يجيب باك لباها هي وبها طبيب ويفهم للعلاج، وانت يا باك العروبية عمره لا سكن في فيلاج، هو يجيب واحد انا وانت يا جبتي لي كرطيم لاني قيهراج، باللي قبل مسلوت في هذه الدنيا ياك حصلنا في النسا والوقت عواش. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. وصاني جدي نلبس قدي نعيش باللي عندي، ذاك اللي كان عيش باللي عندي، ذاك اللي كان حربي وعربي، مانيش ربي وطامع في ربي، غير القدام وطامع في ربي، غير القدام كسرة والماء وراسي في السماء شدة وهمة غير. شكرا سي يوسف. صح.